الاخ اكرم توفيق اخو الكابتن احمد توفيق انه كان بيتسول يروح النادي الاهلي ويبوس ايد الاهلي ده حقك، بس مش من حقك تكذب وتقول لنادي الزمالك تفاوض معاك. انا عايز بعد ما تخلصوا المؤتمر او اثناء المؤتمر كلموا الكابتن عبد الناصر محمد مدير الكوره زي ما قلت، لا رسمي ولا عرفي ولا ودي ولا كنا عايزينك. تاني بطل كذب. من حقك زي ما تقول ان انا كنت ببوس الايادي اروح الاهلي، مش محتاج تبوس ايادي، ما كانش في نادي تاني عايزك. بطل كذب. لم يحدث لا رسمي ولا عرفي، رسمي يعني عند المأذون، ولا عرفي ولا ودي ان حد طلبك. هو حضرتك بتحلم يا كابتن اكرم؟ من حقك زي ما قلت انك تبوس ايد النادي الاهلي عشان ياخدوك، خلاص، بس احنا ما كناش عايزينك. ادي الجهاز عندنا رسم القدام، وانا بقول سؤال واحد، في مدير كوره اسمه عبد الناصر محمد، اسالوه هل الزمالك طلب في يوم من الايام هذا اللاعب؟ هل الزمالك قاعد يتكلم في؟ مفيش، ما حصلش. بطل كذب. بطل، لاخر مره بقول لك بطل كذب. لاخر مره بقول لك بطل كذب، مش هقول اكتر من كده بعد كده، لان بعد كده يبقى في كلام تاني. بلاش تروح النادي الاهلي، دي مشكلتك. انما مين عندنا تفاوض معاك ولا مع النادي انبي عشان يجيبك؟ الله، افرض يا اخي انت قعدت مع اخوك في الغيط وقال لك بقول لك ايه يا اكرم يلا ما تيجي عندنا، دي مشكلتك مع اخوك. انا كل علاقتي بيك ان جابوا لي ولد قصير كده شعره منكوش، مش عارف كنا في ماتش ايه، ماتش موتوش، اسف طبعا ما بعيبش، تقريبا يعني تقريبا احول، فقالوا لي ده اكرم اللي بيعض العيال. قلت لهم بيعمل ايه؟ قالوا لي بيعض اللعيبه. انا ما بجيبش لاعب يعض لعيبه، وانت اللي طلعت على المنصوره تسلم. فبطل كذب. انت رحت نادي كبير انت كنت تتمناه ورحته، فمالك بقى مال الزمالك وانت محيط في الزمالك؟ ويسالوا يقول له طب وهل احمد توفيق كان له؟ يقول له لا اصل انا كنت الاول. انا مال انا ما عنديش مشكله. انت رحت النادي الاهلي، نادي كبير، نادي محترم، نادي عظيم، انت قلت كنت تبوس الايد عشان تروح، دي مشكلتك. يقول لك ايه وهناخد الصوبه؟ يا ابني انت لسه في الحضانه، اطلع من الحضانه الاول. انت في حضانه اطلع منها. هو انت عماد متعب؟ هو انت حسام غالي؟ هو انت وليد؟ هو انت عمرو جمال؟ هو انت عبد الله السعيد؟ اذا كان دول الفطاحل ما حدش فيهم طلع كده قال لي اصل انا هاخد السوبر ودول بقى الاهلي. يا ابني اهدى، يا ابني انت في كيش 1، اهدى شويه. سوبر ايه اللي تقعد جماهير الاهلي بيه؟ هو انت بتلعب ملاكمه؟ هي لعبه فرديه، لعبه جماعيه. اذا كان الكباتن الكبار في الاهلي ما قالوش الكلام ده، اهدى يا ابني شويه. انا عارف ان الاضواء احيانا لما بتيجي لواحد صدفه بيجي له حاله من اللوثه العقليه، اهدى.